يقول هاهي طب قدام الكل لا دخن، هاهي طب قدام الكل لا دخن، مثل بسم الله عباسي طب. الله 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 الله. احنا نحكي على الحين. الله الله. شو هذا؟ الله الله. هذا المربط. هذا الرباط المن؟ اللي هذا. والله كفو منه ويا هوسته هذا؟ ايه. اخوي اقرا واقرا رباط. الله الله. يا عباس بسم الله وقاع لك تقدير. جميل. صدق والله. ولك بأول سرايا الجيش مهرة تغير. يا بسملة الزلام بالبداية تصير. الله. يا بسملة الزلام بالبداية تصير. ها هي طب قدام الكل لا دخن، ها هي طب قدام الكل لا دخن، مثل بسم الله عباس. الله الله. شنو هذا الجمال عمي؟ الله يستر عليك مولاي. اقسم بالله. شوف احنا من نصفق ومن نقول جمال ومن نقول شعر، نقسم بالله ما نجاملكم. نتعلم منكم مولانا، لان الناس شاهد علينا. الله. امام الجميع يشهد الله. يعني مو حتى الناس المشاهدين مو يقولون لان من السماء وانتم من السماء جاملتوا، بس حكي صح. تسلم. يعني ما.